اخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قبل ما ندخلوا في الموضوع، ما تنساوش تشتركوا في القناة الخوت، وتحطوا لايك، وتعاونوا المحتوى الهادف واللي بعيد على التفاهه. دابا غادي نقول لكم الطريقة الصحيحة باش تطلبوا فيزا سياحة لفرنسا من المغرب، خطوة بخطوه، بطريقة سهلة بلا صداع، وبالاعتماد على الموقع الرسمي ديال France Visas. اول حاجة خاصكم تعرفوها هي ان الفيزا ديال السياحة هي تصريح دخول لفرنسا لمدة قصيره، تقريبا تقدر توصل حتى 90 يوم، باش تزوروا البلاد، تشوفوا المعالم وتعيشوا تجربه سياحية ممتعه. والهدف واضح وبسيط، ولكن خاصنا نحترموا الاجراءات باش كل شيء يكون مزيان وما يوقع حتى شي مشكل عند الساعة ديال الطلب ديال هاد الفيزا. الخطوة الاولى هي تسجيل حسابك على الموقع الرسمي France Visas. تدخل الموقع، تفتح حساب شخصي وتعبئ داك الاستمارة الالكترونية بالمعلومات الصحيحة ديالك. هاد الاستمارة هي اللي غادي تحدد نوع الفيزا اللي غادي تطلبها نتايا، وهي اللي غادي توجدك للخطوة المواليه. من بعد خاصك تحضر الاوراق المهمه. خاص يكون عندك جواز السفر صالح على الاقل 3 شهور بعد تاريخ الرجوع ديالك، وغادي دير نسخ من الصفحات المهمة ديال الباسبور وصور شخصية بحال ديال الباسبور. كذلك خاص يكون عندك اثبات ديال الحجز او réservation ديال l'hôtel فين غادي تنزل، او المكان اللي غادي تنزل فيه، او لا ورقة الضيافه. كذلك تذاكر ديال الطائرة ذهاب واياب، والتامين الصحي الخوت يكون كيغطي على الاقل 30,000 اورو. وما تنساش كشف الحساب البنكي باش تبين بلي عندك قدرة على تغطية مصاريف الرحلة كاملة. وكذلك كاينة شهادة العمل أو لا شهادة مدرسية أو أي إثبات ديال الوضعية المهنية ديالك. من بعد ما تكمل جميع الأوراق، تمشي لموقع TLScontact المغرب باش تحجز موعد. في الموعد الخوت، ملي غادي تمشي عندهم غادي تسلم الأوراق اللي جمعتي كاملين وتخلص رسوم الفيزا اللي هما تقريبا 80 اورو، وكذلك القيمة ديال الخدمة ديال TLScontact. بعد تقديم الخوت، تقدر تتابع حالة الطلب ديالك مباشرة من الحساب ديالك على France Visas، والنتيجة كتجي غالبا بعد أسبوعين حتى لشهر تقدر توصل، حسب الموسم وحسب كثرة الطلبات. واخيرا، شوية ديال النصائح اللي تعاونكم: ديما دير كل شيء بصراحة وصحيح وما تكذبش في الوراق. حضر نسخ رقمية من كل ورقه، خليها عندك في شي USB ولا في جيميل باش يقدروا يطلبوها منك تعطيها لهم عاوتاني. وتابع الموقع الرسمي اللي كتوقع فيه جميع التغيرات والتجديدات. هكا غادي تكون ضمنتي افضل فرصة لقبول الطلب ديالك وتجنب اي مشكل. وهنا هذه هي الطريقة الصحيحة والمضمونه باش تطلب فيزا سياحة لفرنسا من المغرب، سهلة وبسيطة وبدون تعقيدات وبنصائح عملية باش الرحلة ديالك ان شاء الله تكون ممتعة من الاول حتى الاخر، والله يسهل على كل واحد.